جاهز جاهز. تعال تعال اشتري هناك هناك هناك، خليك بصدر المجلس هناك. بسم الله الرحمن الرحيم. يلا جلسوا جلسوا تفضلوا. ما يبي يسوي. استريح استريح. يلا حي مرحبا. استريح استريح. قرب مني يا ابو رياض، لا تقرب مني، قرب. هلا والله، حياك الله يا مرحبا، حياك تحضرك الساعة. حياك الله. تقرب مني تقرب. هلا هلا حياك الله. قرب قرب جايب. بسم الله الرحمن الرحيم. ماني ماني. تبغوها دفعه ولا دفعتين؟ والله يا ريت كلها دفعه واحدة. واحدة تم ابد. يا مرحبا يا مرحبا. احنا جينا مو عبد الرحمن، جينا الكل. يا مال العزيز. اي والله. الله يطول عمرك، الله يطول عمرك. مرحبا والله ومسهلا. يلا حيوا، حياكم الله. ساعة والله العظيم. كويس عشانك جيت لنا كلنا عشان نشتكي على عبد الرحمن. ايوه في شكاوي اليوم. ما عندك مشكلة. إيه لا انتهى الفقرة خلاص انتهينا قديم بنطلع نقعد لكم هناك. ما عليك ما عليك. تعال تعال هنا. لا لا بس خلينا نقرب، هذا بارد. بس لا يطلع بعدين معاه حق بنجلدكم كلكم. هذه مديوة هذه. هذه الصعبة. انت تعرف ولدك ابوي. طالعهم كذا وكذا. شباب والله ما يستاهل جلده ابو. انتم ما انتم راضين عليه اكيد. ايوه اكيد. اخر يوم اخر يوم. هواش هواش. هواش واجد بس مو قدام. ايه بس بس حق التصريحات ها. يلا حيهم. خلاص خلاص. الله يسعدكم جميعا. على ما قال ابو علي عز الله احنا جايين لكم جميعا. اي والله. نشوفكم في الشاشة ولكن الحمد لله شفناكم على التلفزيون. الشرف لنا والله. قبلك قبلك. يا عيال ابد اللي حلل هذا ابد يروح البوفيه هناك ياخذ اللي يبيه، ابد سفره هنا. خذ راحتك يا معلم ابد، اخر يوم ابد مفتوح اليوم، خذ راحتك. طبعا هذا مازن الغامدي اللي ماسك ترى الباكوره الدعم. في السيارة. إيه اللي شطح على العيال في السبيسات، هذا مازن الغامدي. اسامة وين؟ اسامة محمد ما جاء؟ اسامة محمد لا والله ما شاء. محمد المفروض هو اول اول واحد. ايوه اللي سم يحيى. يحيى الرفيق يحيى. ما سويت ولا شيء. خلاص اشغلك عندي ترى. عندي. والله لا اشتكي الشاي. صب الشاي. من اول نرسل عن بعد. لا عن قرب ها؟ الوالد قبل. ها؟ الوالد. يا مرحبا. اي خذ ما تبي. قبلك واحدة من هذه. الا اي انا زي كذا. مو تمر قشطه نروح نصلي ونجي. ايوه انا كذا. لا اقول افضل. انا ودي نصلي ونجي. الوالد. بالعكس. قهوة ابوي. ايه قهوة. قهوة لا عندي. هاي قهوة سالم هاي. قول قهوة لا تفصل عليها. ما يحتاج قهوة سالم ما شاء الله. على عرسك زيد واحد. قهوة صحية. على عرسك بس انت تاخرت لما تاخر. السلام ورحمة الله. جزاكم الله خير. كيف الحال؟ وش علومكم؟ ابوي هذا تركي فيصل اللي ينقز من فوق هذا ويخرب الكاميرا. هذا اللي خرب الكاميرا. السمعة ان شاء الله زينة. يتوسطك عند السعود. والله وجهك. خلاص رجع. بلدي. خلاص هذه علامة فارقة انت. خلاص توسط من بعد ما اذا بغوك توسط هذا. توسط لي بالحفل. ابشر. الله يبيض وجهك يا جبل حار. ابشر. والله لي مرحبا. الله يحييك. لا ما اتوقع واحد من ثلاثة فوق. ايوه. سلام لي يا غالي، سلام لي الله يخليك. طبيعي. تسوي حدايق. تسوي حدايق. ممكن تسوي حدايق. سم. يلا حيو الله يحييك. تروح هناك. هاك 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 هاك. عبد الله الجعداني. انا عرفته من دون ما يحتاج. اذا هو ما يعرف لكن انا عرفته، انا دائما اقابلكم ما شاء الله، انا عارفكم كلكم ما شاء الله. ايوه بس منو اللي يصور يا اخي؟ اللي يصور من هو يا اخي؟ مين ابو سمرة قصدك؟ ايوه وينه؟ اللي يصور سنابات. ايوه وينه؟ بيضربه انا. ليه؟ ما يصور كثير. ايه بالله عندك اياه. يا اخي يعجبني يا اخي. مو سناب، سناب نايف بالخالد. لا في سالفة انا وعبد العزيز ذاك اليوم رحنا. يا مرحبا الله يحييك، كيف حالك؟ طيب بارك. طيب احنا جايين نزور الكل اللي موجودين بنزورهم، يعلم الله جايين متعنين والله زيارتكم وابرك ساعة والله، وشفنا هالوجيه الطيبة، وانتم اللي مشرفينا وانتم اللي رافعين رؤوسنا. الله يرفع قدرك وكلكم اولادنا يعلم الله. والله ما بينك وبينك فرق، ما بينكم فرق انتم وعبد الرحمن، كلكم سوا، كلكم على ما يقولون سنان مشط يعلم الله. مرحبا. اي والله. الله يرفع قدرك. الله يخليك. الله يخليك. الله يخليك. الله يخليك. انا ارسلوا لهم رجال يمثلهم خير تمثيل اقدم، وانت والله انت علومك طيبة، وانت والله ارسلوك عتيبة ما شاء الله تمثلهم احسن تمثيل، وانا شايفك واشهد لك بالعشر. ما شاء الله. اي والله. ولا يهونون اخوياك يعلم الله. الله. اي والله. الله يجزاكم خير. ما عرفتني انا، ما قد شفتني الا انا شايفك او طلعت. هذا ابوي ابو الطيحه. هذا ابو الطيحه، وهذا عبد الرحمن على المسرح. هذا حبيب هذا. والله بس انه غشوه يا اخي، طلعوه ثاني ابراهيم مدري ثالث. والله انا عارفهم كلهم والله ما شاء الله. اما راعي هذا يستاهل اللي كسر كاميرا يا اخي مدري بكم مليون. هذه من هذه؟ شو اسمها؟ هذه ما اقدر. وين راعي زهره؟ وينه؟ وين راعي عبد الله؟ تبينا نصبر الحين ولا تبينا نصلي؟ لا نصلي ونفطر. ولا يا ريت يعني مو مشكلة، تبغونا تبغانا نقربه هنا، كلام نقربه هنا. لا نصلي هنا في كراسي هو؟ لا ها في مسجد واقفين يعني؟ لا ناخذ. لا حطوا هنا بعدين. خلاص بخليه هنا، خلاص نصلي ونلقاه هنا بعدين. ابشر. اي خلاص. انا ماني دخل هم السكين. سوي صح صح الوالد ذا وخله. في ابراهيم ثاني ولا؟ لا بجيب له هنا وخليه هنا على رغبة السفرة ما شاء الله. ما شاء الله. زادت المشاهدات 5 ما شاء الله على السديرية. 5 على السديرية بس. عيش. انت وينك انت؟ والله كيف الحال؟ طيب كيف الحال؟ طيب وش علومك؟ طيب كيف الحال؟ الله يحييك. وين نمت انت؟ وين نمت؟ نفس سريرك؟ وين نايف خالد؟ نايف خالد مسكوك خالد بجه. ليه؟ نصبح 3 6 نطلع برا. ايه تطلعون خلاص. اللي بيجهز اموره وذا قبل الحفلة. جمعت امس ولا ابو ماريا. ليش؟ ايه ما عليه تركي، ما عليه تركي. انا ما استغربت من السؤال، استغربت انا، استغربت من السؤال. السؤال عن سؤال ايش؟ السؤال استغربت منه وينه وكذا، استغربت. 3 مرات. لا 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 ما ادري، ما سمعت، ما فهمت. ما فهمت انا، ما فهمت، ما فهمتني. استغربت. هذا من شال هذه؟ السؤال. السؤال جاء من طرفي ومن طرفك. اي من طرفك انت، سالتني انا قبل لا ننام. قبل ما تجي لابس بين الريال كذاب. والله اني صادق. سؤال سألت اياه. انت سألتني. هي لازم تكلم. توترت؟ نعم. وين؟ قدامكم اذا كان هو مخطي ولا انتم مخطئتوا باب المزح. في البرنامج كيف معكم يسأل قبل ما تجي ايش عبد الرحمن؟ قالوا لا والله حبيبي. قالوا اذا كان انه ما هو بذا ما دام انه.